برنوتا الدنيا كان رابكة جرجرات بيوتا عربا في بيوتا قسطنطينية كان كيس صوتشون إلى اللي وأنا أرجع كيس أهم ما يجب علينا أن نركزه على الشباب الرواني الرتي هجة مدرجة قطر الشباب في الأمة كالقلب في الجسد شباب نكون حواسك كيستي أكك قلبيك أما كيساتنا أما القلب قلبي كل إذا صلح قافك قلبي سراي نمني الرمي سان سرا بوتشي سان سرا أولمان سان سرا صوتشين سان سرا وإذا فسدت فسد الجسد كله يو قلبي كيسي قشوش يو كأجت بدي قامني كن ونني هجت ونني تريم ونني نيات ونني هدي سارا هم بداجن شبابك أنا كيستي ودرجة جيسي هذا جركون درجة جيسي هذا نجارا جركون مستقبل حواسك أنا إجارو شبابها رأكنا بريتشو وقال بعضهم إذا أردت أن تنظر إلى مستقبل الأمة فانظر في شبابها درجة قوتا قاف مستقبل فولورين حواستك وإفا مدوكنا ولا لما مو بيكما سقافات أمو غبيوما قوما لجتة ولا لبر بعد شباب سيلاي كناف إسين هر عمري شباب ما كيس سجرت ورت سينار تنتجر جرتن كناف موبايلي هر وريومه وفي تيم بيزين تو سجن تادم بنيلا كان كين صادق لم يفر موبايلي لا شباب هرّا جمام بك جرجراتي آمنوا أن لا قدر الله رب تحسينهم بيك وانقولين عليك أنتي بك توكو تي دلقاتي تين دلقم بك توكو تي مو دلقاتي تيني كبيتها أما الصراحة تراها جت يا رب حاجة ولتي من بربايسا شبابك كان هرّا من جرجراتي باسني هوجي رتي برنوت رتي علمي رتي كجبات إيجارو تر كان أفسي يكنيس أمانة ونسيت الأمن مقالا كان كيس تستي قولينا كانت درجة بوتا مسلمة كونسلي أما إجارة جرو كان برنو أبدا نودي جرا حق جراتو سببة تي حلقة علمي كان أكزيارو سببا نوتي كرارا نورسي بوريس سجن تاغور بدا مدرسة عليه أسكيس جران إلى لمو بربادو إلى اللي مدرسة على مسدي كان جرانا مجوب كان جولين بيو كيس تيسي كاراتو إسين اللي أكو مكانه كن هذه لا تسمن ولا تغني واتوكو كن قرنا مرة عندي بسو أسكيس أقولوا ركو كنافي إسيني في سوانتو وانو دكينياتو غافا إجارم نغافا توقتاني مدرسة كلية بريدا سايجارون دندينيا سكنتا بريدا قبيسيتني مو نانو كان بيكسيسون إسين الرهاجراتو نانو كن هم بيكم نيما چاران جرمو كن هم بيكم حقيقة والتي مرباس أيتا وكم غندما كو ولغا كجنا مسلمي تقول ما فرسنتات كو كيسايا وما فكاتو كنا فك جواتن سنين جنة ربي سناغرغا مسافرة ربي علمي اسم برتاجتن كراجتن بركة ربي تياغو ورع علمي أسيبه ربي سنتايش وربو يا قيامان